Today we will start talking about a program in IBM for each pest and diseases. We will take a model plant, which is the apple. We will talk about apple's insect pests, and then we will talk apple diseases. A key pest that attack apple orchards: Codling moth, which is Cydia pomonella, San Jose scale mites, Quadraspidotus pinciosus. These are the key pests. هدول الحشرات اللي هي الأساسية. يعني كل ما بيجي موسم تفاح بيجي عندنا هدول الحشرتين بشكل كي. كل موسم لازم يكون في عندنا سان خوسيه والكودلينج موث. هلا في عندنا حشرات صارت هلا كانت secondary pest اللي هي حشرات ثانوية مثل اليوروبيان ريد مايت أو سبايدر مايت اللي هي بانوكوكس أولمي، روزي أبل أيفيد ديسأيفيس بلانتاجينا، ليف رولر كريستوسينيريا روزانسيا، ليف هوبرز تايلوفوكيوبيا بوموريا، وجابانيس بيتل بوبيليا جابونيكا، ولي أبل أيفيد إيروزومورا لانجارم، والفروت وورمز. هدول حشرات في الأساس من 20-30 سنة كانت عبارة عن secondary pest، حشرات ثانوية. يعني تيجي بموسم وفي موسم لا. ممكن تيجي في بعض يعني ممكن تيجي في سنة وسنة لا، سنتين ممكن حتى ما تيجي، حتى تعدادها بيكون بأعداد قليلة جدا. ولكن نتيجة الاستخدام الجائر للمبيدات ونتيجة اللي هي الباد cultural practices اللي بيسويها المزارعين، صارت هدول تحولت حشرات كتير مثل اللي هي الريد مايت، روزي أبل أيفيد، وولي أبل أيفيد. كلياتهم هدول صاروا حشرات أساسية على التفاح، صارت اكيبيست. فاليوم احنا بدنا نشوف كيف دورة كل حشرة من الكي والسكندري بيست وكيف ممكن احنا نعالجها في برنامج IBM program. Codling moth اللي هي الاسم العلمي لها Cydia pomonella belong to the Lepidoptera torticidi, is a key insect pest in apple, pear, walnut and nearly all over the world. Codling moth acquired the name because it attacked the greenish elongated English cooking apple, referring to a codling apple. الحشرة هاي حشرة بتصيب كل أنواع التفاح بالإضافة للإنجاص والوالنت اللي هو الجوز في كل أنحاء العالم. أخذت اسم الكودلينج موث لأنها أول إصابة صارت على نوع من أنواع التفاح اللي هو بسموه الكوكينج أبل اللي هو كودلينج أبل، فعشان هيك إجت منها تسميتها بكودلينج موث. أول إشي صابت هذا الصنف من أنواع التفاح. It was noticed in 1635 before the establishment of planting apple and pear in the USA, and it was registered on 1750. Codling moth spread along with the cultivation of hosts like apricot, quinus, plums, peach, and nectarine, and also are in a less damaging ratio. يعني حتى اللي هم الستون فروتس مثل الدراء والبرقوق والمشمش برضو بتصيبهم ولكن بنسب أقل. هي بالأساس للأبلز وللبيرز. اللايف هيستوري احنا حكينا لما بدك تعرف انت how to manage you have to know the life cycle or الهيستوري للبست عشان تشوف where is the weakest link اللي you have to target it in the management. Codling moth has 1 to 4 generation. How come 1 generation per year أو 4 generation per year؟ بيعتمد على اللوكيشن. هلا في مناطق الباردة بصير لها 1 generation، يعني كل سنة بيطلع لها 1 generation. في المناطق الحارة اللي مثل مناطقنا بصير لها 4 generation. طبعا it depends on the temperature and other climatic factors. Adult codling moth females lay single eggs on the fruit leaves of their host. Egg laid just before the sundown at night. Some larvae feed on the surface of the fruit, and most larvae bore indirectly into fruit within 24 hours. هاي اللايف سايكل. الحشرة الفيميل بصير لها تلقيح، بتحط البيوض بمرحلة اللي هي قبل المغرب بشوي. يبقى هي حشرة ايش؟ حشرة نكتولدال، حشرة نشطة ليليا لأنها عثة، هي مش فراشة، عثة. بتحط البيوض بشكل سنجل مش ماسز، بتحط بيضة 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 على كل ورقة جنب حبة تفاح. البيضة هاي بس تفقس
يا ممكن بعضهم يبلش يتغذى شوية على التشوز، ولكن أغلبهم بيبدوا يعملوا حفر بحبة التفاح أو بثمرة التفاح عشان يفوتوا داخل. هدول بنسميهم بالبداية النيونانت، اللي هي أول لارفي انستار، بتكون صغيرة يعني يا دوب يعني خيط صغير، حتى الثقب اللي بتعمله لما بدها تدخل بكون يعني يا دوب مثل وخزة إبرة، ببينش. طبعا اليرقة بتبدأ تحفر داخل الفروت تشيو، وبتبدأ تعمل تانلينج، وبتبدأ تاكل الانر تشيو للتفاح، وبتبدأ بإفراز اللي هي المواد الإخراجية مع جلود انسلاخ مع مواد لعابية، بحيث إنها بتسبب الدمج. Larvae after entering the calyx end or the size of the fruit tunnel into the center and feed and develop. عادة في لها طريقتين، يا إما بتيجي على الكالكس اللي هو القاعدة تبعت التفاح، ثمرة التفاح أو البير، أو إنها بتيجي من التشيو وبتبدأ تعمل عملية اللي هي حفر الأنفاق، بتبدأ تتغذى على الماتيريالز. Brown phrases notice in the calyx and develop in fruit, continue feeding under the surface of the sink, move from the flesh of the fruit to feed on the seed. طبعا هاي اللي هي الدمج اللي بتصير نتيجة عملية التغذية، بتعمل التنلز، بيطلع منها فراسز اللي هي المواد الإخراجية، مواد لعابية، جلود انسلاخ، فبتبدأ هدول بتبدأ تطلع من الفتحة اللي دخلت منها اللارفي. The larvae is pinkish to white in color, and the head can be reached to 20 millimeter. Larvae develop in 3 to 5 weeks. يعني من خلال من اللارفي عشان تعمل لها عدد 4 انسلاخات اللي هي 4 larvae instars، بتحتاج من 3 إلى 5، طبعا بيعتمد على درجات الحرارة والظروف الكلايماتيك كونديشنز. بتبدأ تعمل تغذية داخل الثمار. لما بتوصل مرحلة الفورث larvae instar، هدول الماتشور لارفي exit the fruit، بتعمل فتحة بتخرج منها من الثمرة. ليش؟ لأنها بتعمل بيوبيشن وين؟ في التربة، أو بتعمل بيوبيشن على على الستوك، أو على اللي هو السكافلز البارك تبع الشجرة. فبالتالي بتيجي بتعمل بيوبيشن under the park، أو ممكن مرات في بتوصل للتربة بتعمل بيوبيشن في التربة. When the day length becomes shorter in winter approaching to mature, fifth instar spin overwintering cocoon, which is under the bark and in debris in wood fruit and until next spring. هلا بتنزل بيطلع اللارفي انستار الرابع، بيطلع من الفتحة من الثمرة عن طريق عمل فتحة جديدة، وبخرج منها وبنزل على البارك أو أي مناطق فيها شقوق، وبضلوا هناك لحديت ما يجي يقرب فترة اللي هو الأوتم اللي هو الخريف. بتعمل سبين كوكون، بتتصير بشكل اللي هي الشرنقة. هاي الشرنقة بتضلها ل next spring عشان تبدأ بالظهور مرة تانية. مجرد ما تطلع اللي هو تو ليفلت وبتطلع البراعم، وتبدأ الثمار تتبرعم بالفصل الموسم اللي بعديه، بتبدأ إحداث الإصابة. The adult is about 10 millimeter gray and distinctive bronze, and the damage results from shallowing fruit wound and cases of screening the fruit from direct feeding damages, and the fruit pulp or the seeds is indirect contamination with the fruit larvae phrases. طبعا شو تأثير هذه التغذية على الفروت؟ طبعا إنه الثمار كلها هلا إلا راح تصدف هلا التفاح مليان، بتروح بتلاقي التفاحة بتفتحها بالنص من جوا تلاقي عليها عفن أبيض. طب من وين هذا العفن؟ لأنه بتيجي بتلاقي في خط أو في عندك مثل خط صغير تانلز، هدول من نتيجة التغذية، نتيجة وجود التغذية والفراسز والمواد الإخراجية بصير في عندنا إيش؟ رطوبة، بصير في عندنا secondary infestation with plant pathogens اللي هي الأمراض اللي هي انتهازية، إنه لما يصير في عندك إصابة بحشرة هي بتطلع نتيجة ضعف النباتات وتوفر بعض الظروف. طبعا هلأ هنا بدنا نشوف الحشرة. هاي هي الحشرة، هاي الحشرة الكاملة عبارة عن حشرة عثة لونها رمادي، في نهاية الجسم عليها مثل الداركر باتش تيجي للون البني الغامق. طبعا هدول اللارفي، هدول البيوض، هذا شكل البيضة أول ما بتنحط. هدول اللارفي بنسميها البلاك هيد اللي هي مرحلة قربت إنها بدها توصل للهاتشنج. هاي بنسميها النيونانت اللي هي أول لارفي انستارز بتطلع. بعديها هاي الماتشور لارفي أو الفورث لارفال انستار،
هاي اللي بس تخلص عملية التغذية بتبدأ بتحفر وبتخرج. وهاي البيوبا اللي بتعمل وين؟ بتكون موجودة تحت البارك أو في الكراكس أو تحت المناطق الخشبية اللي موجودة على الشجر. طبعا ايش الدمج؟ شايفين حبة التفاح كلياتها ثقوب وبطلع منها فراسز. لما بتعمل قطع بتشوف هون في عندك هذا التنل، وهاي المنطقة كلياتها صارت براون نتيجة الأكسدة ونتيجة وجود باثوجينز سكندري باثوجينز نتيجة التغذية والفراسز. طبعا هاي كلياته هدول جلود انسلاخ ومواد إخراجية بتفرزها اليرقة نتيجة عملية التغذية. شو الدمج؟ عبارة عن هولز، tunnel, frasses, reduction of fruit marketable value. مين راح يشتري مثل هيك تفاحة؟ ما حدا راح يشتريها. حتى لو بدك تشتري واخذوها للاندستري بدهم يعملوا منها فواكه مجففة ولا بدهم ياخذوا منها عصير ولا بدهم ياخذوا، بيقدروش يستخدموها هدول ممكن في احسن حالاتها يعصروها بتاكلوا يعني فراسز مع العصير، او انه ممكن انه ما تقدرش تعمل لا منها فروت سالاد ولا تقدر تعمل منها اي تصنيع اخر نتيجة الدمج اللي صاير. طيب هلا how can we manage it؟ we said أول إشي صار في عنا أهم إشي، كانوا قبل دائما يرشوها مبيدات. يعني كان في من 20 سنة كان في برنامج للتفاح، بشهر 3 بترش، بشهر 5 بترش، بشهر 7 بترش، بشهر 9 بترش. هلا بطل. ليش؟ صار في عنا pesticide resistant. صارت المبيدات اللي بنستخدمها against الكودلينج موث صارت resistant، بطلت الكودلينج موث ريسبونس لها. المشكلة الثانية عندنا الكودلينج موث اللارفي الدامجينج ستيج وين؟ inside the fruit. How can the pesticide penetrate the fruit؟ فصار في عندنا مشكلة تشالنج ثاني، كيف بدي أوصل أنا المبيد يفوت؟ إذا ما كان جهازي راح يصير في عنده مشكلة. طيب استخدمت مبيد جهازي، شو المشكلة الثانية؟ residues. بقدرش أصدر التفاح، بقدرش أدخله بفريش فروت، لازم أعمل له بروسيس إذا بدي أستخدم مبيدات على أساس إني أكافح الكودلينج موث. هاي التشالنجز اللي صارت عندنا. فبالتالي كودلينج موث resistant to traditional organophosphate insecticide نتيجة اللي هو abuse للإنسكتيسايد users. برضو المانجمنت of codling moth has been relied on synthetic pesticides، المبيدات اللي هي مصنعة وخاصة الجهازية. طبعا هذا كلياته more selective pesticides provide effective control codling moth. Older pesticides have been associated to non-target environmental and human consideration. ليش؟ لأنه كانوا بيستخدموا الأورغانوفوسفورس والأورغانوكلورين والكرباميد اللي هي لها تأثير سيء سواء على non-target pest، حولت لنا الحشرات اللي هي secondary pest ل primary pest. فصار في عندنا بدل ما يكون عندنا مشكلة ب1 pest صار عندنا ب5. وبرضه في عندنا الهيومن health residues, carcinogenesis or teratogenesis، تشوهات، كل الأمراض اللي هي منتشرة، حتى التلوث البيئي نتيجة تبخر المبيدات والأبخرة المبيدات عم بتسبب pollution. Developing resistance in codling moth population against many of these organic pesticides have a long-term relies on the compound of non-problematic. ليش؟ لأنه الحشرة من كتر ما أنت بترش عليها نفس الكروبس بشكل متكرر ومتكرر وكل مرة بنفس المبيدات، صار في عندها الجين ريزيستنت، صار يطلع عندها السترينز أو السبيسيز اللي عندها تحمل أو مقاومة للمبيدات، ففقدت المبيدات فعاليتها في أغلب الحالات على هاي الحشرة. طيب how can we control it؟ شلنا المبيدات. طب المبيدات مش شغالة كتير effective، شو ممكن أنا أعمل؟ بعمل pheromone traps. عرفنا هدول تابعين لليبيدوبترا. الليبيدوبترا اللي هي عبارة عن إيش؟ حرشفية الأجنحة. يعني الميل والفيميل they have to communicate with sex pheromones عشان يصيروا mating. مش أخذناهم هدول sex pheromone؟ أنا بستخدم traps، بحط traps، بعمل ممكن أنا أعمل لهم mating disruption، mass and trap and kill. ممكن اعملهم different. هذا بعمل لهم اللي هو شو اسمه بعمل اي different method باستخدام الفيرمونز. regular examination of the trees and fruit، scouting اللي قلنا لكم، بتقعد بتلف بين الشجر وبتشوف. واسهل من طريقه انك تلاقي فروت مصابه، انت بس تطلع على التفاحه بتلاقيها منقوره على السريع، بتعرف انه في عندك حشره مصابه، فممكن انت ازالتها بشكل سريع. use weather monitoring and degree days، هذا اللي بدنا نركز شوي عليه. هلا في عنا سيستم جديد اوجدوه الانتومولوجيست اللي هي حساب الديجري دايز. كل الحشرات إلها عدد من الساعات من درجات الحرارة عشان تكمل دورة حياتها. ربنا لما
قال لك انت بدك تقعد في في رحم الام 9 اشهر عشان يكون جاهز للخروج. نفس الشيء الحشرات بحاجه الى عدد من الساعات الحراريه عشان توصل مرحله الماتشوريتي اللي بنسميها الديجري دايز. هلا هون وجدوا مودلز لكل حشره، بحاجه انه كل الحشرات بدها 360 درجه حراريه ما بين ال 15، وهلا بنشوف كيف حسابتها ماشي عشان توصل فانا بقدر اعمل برودكشن. اذا مجموع accumulated التمبرتشر اللي صارت عندي من شهر 9 لشهر 3 حقق وصل لل 360 مثلا، معناته انا بتوقع انه باخر شهر 2 تطلع عندي. اما اذا ما حققهاش ممكن تسحب معي لشهر 5 ليطلع عندي الفيرست جنريشن. فبالتالي عن طريق اللي هو الديجري دايز. هلا orchard also can be scouted twice a weekly in early season and weekly by the insect and mite during mid season. يعني حتى عمليه السكاوتنج انا ممكن ابرمجها انه انا في بدايه الموسم بشهر الربيع لسه يعني الحشرات ما بلشت تطلع، بعمل كل اسبوعين سكاوت، بصير بفقد الشجر وبعلم وين صار في عندي، بدل ما ارش كل الاورشارد رش عمياني على اساس انه هو بروتكتيف، بعمل انا اول اشي مكلف وفي عندي بتصير عندي الريزيستنت، بروح بشوف انه هاي الشجره في عليها اصابه او اصابتين او انه في عليها عدد من الاصابه، بعملها انوكيوليشن، برشها هي لحالها وبترك الشجر اللي السليم اللي حواليها مش مرشوش. بميد سيزن يعني بشهر 6 و7 ممكن انا اعمل بدل ما تكون كل اسبوعين بعملها كل اسبوع، بصير بلفلف بين الشجر لانه راح يصير في عندي other pests، مش بس الكودلينج موث، راح يطلع عندي مايت، راح يطلع عندي ايفيد، راح يطلع عندي other pests اللي ممكن انا يصير السكاوت لكل الافات مره واحده. When closer to harvest, scouting trips may be reduced to a visit once or two per weeks. هاي في نهاية الموسم. هلا كيف بقدر استخدم الفيرمون ترابس؟ طبعا a recent alternative insecticide relies on the disruption of the codling moth mating by sex pheromones حكينا عنه، أو mating disruption relies on the prevention of the codling moth male and male to mate. مش رح اشرح هذا مرة تانية لأنه أخذناهم بشكل مستفيض. الميل الcodling moth locate the female with the sex attractant and by producing a huge amount of the sex pheromone alternative will reduce the percentage of mating. Artificial emitters can be used to reduce the ability to find the male for the female. وعادة هذول بالتالي انه ما صارش في ميتة معناتها البيض اللي laid it's unfertilized، فبالتالي مش رح يعملوا عملية الهاتشنج. طيب هلا الديسبنسرز اللي احنا بدنا نستخدمهم عادة بده يكون لهم صفات معينة، اللي هي عادة هذول بنحطهم بالاورشارد اندر ذا تري كانوبي. بتعتمد كم من وحدة بدي احط وحجمها كيف بدي احطه على حسب حجم الشجرة نفسها. إذا أنا عندي كوميرشال، عادة الكوميرشال شو بكون؟ المقزم، الشجر القصير، وبكون دائما تقليمه بكانوبي معينة. إذا أنا بستخدم اللي هو الزراعات التقليدية، شجرة التفاح بتكون قد الدنيا وبتكون المسافات بيناتهم كبيرة، فمعناته أنا بدي أضطر أزيد عدد الفيرمونز اللي موجودة على كل شجرة. ممكن في هاي الحالة إنه لا، لما يكون عندي كوميرشال الشجر بيكون صغير، المسافات بيناتهم بتكون أصغر، فبالتالي أنا بوزع الفيرمونز بمسافات مختلفة. طبعا كلياته هذا بيعتمد على اللي هي طبيعة الأرض أو الأورشارد اللي أنا الزراعة، وطبيعة الزراعات اللي أنا عم بعملها. هلا الميتن ديستربشن هذا حكينا عنه، طبعا هون بيستخدموه برضه، انه بعض الدراسات بتقول لك انه 40 ل 50% من طرق المكافحه اللي بيستخدموها في اليو اس خاصه على البيرز اللي هي باستخدام الميتن ديستربشن، او اللي هي تراب اند كيل اللي هو بيعملوا ترابنج للميل وبكون في عندك سورس اوف كيلينج بيقتلوها وبخلصوا منها. هلا اللي هي كيميكال اللي اخذتوهم اللي هي الايديا اوف ماس اند كيل. طيب هلا عادة في عنا اللي هي التراب بكون في عنا لازم يكون انها معلقة. شفتوهم الترابس اللي عبارة عن مثل المثلث اللي فيه نوع من الديسبنسر، سواء يا اما بجيب الميلز او انه ممكن يكون عبارة عن باكيت بيكون في المادة الفيرمونز اللي بتعمل اتراكتنج بوقعوا في الليكويد، وممكن تكون تتعلق على الشجر وممكن تكون تنحط على الارض.
هلا types are hanged on the southeastern quadrant of the tree. طبعا بيعتمد هلا على حسب المسافه. حاطين لك انه لكل 10 acres، الايكرز اللي هو الفدان اللي هو 4 دنومات، بتحط ايكرز الفدان. لا الفدان اللي هو عباره عن 4 دنومات. هلا بكون انه مينيمم 2 traps per orchard. هذا اذا انت بيعتمد قديش حجم الكانوبي، ممكن انت تزيد ممكن. هلا في شغله في بامريكا بيستخدموها زراعاتهم للتفاح. اغلب الاشجار صارت بشكل كيف بيزرعوا العنب بخطوط ماشي، وبكون المسافات ما بينهم كثير قليله. مين اخذ معي زيتون؟ مس هذا نظام الدوارف زي نظام الزيتون غير انه دوارف، حتى هم بيزرعوها انه هاي بتكون لمده 10 سنين بعدين بيقلبوا الشجر كلياته، فبكون عندهم هاي برودكتيفيتي ماشي at in a very short time. بيعملوها سبلمنت لكل النيوترينت هذا، فبكون احتياجاتهم او توزيعهم بيكون اقل. هذا لما يكون انت زارع شجر اورشارد for 25 years. طبعا انت بدك اياهم تستمر. بعد فتره انه بصيروا بيعملوا بتشبيب للشجر. ليش؟ لانه بدهم يجددوا الاورشارد، فالمسافات بتكون اكبر، الكانوبي بتكون اكبر. طبعا هدول بيعتمدوا، طبعا لما بدك تشتري انت الفيرمون ترايز بكون حاكي لك اياها زيها زي البستيسايد. بقول لك اذا في عندك مثلا بتحط الفيرمون هذا ترابس، اذا كانت المساحات الزراعيه عندك على بعد 4 في 4 ولا 6 في 8 ولا ايش المساحات اللي انت عاملها، بكون حاطط لك بتحط 1 كل 3 4 او الراديوس للاريا اللي بدها تتغطى بتكون محدد لك اياها. طيب هلا الميتنج ديستربشن التكنيك عاده انه هم بيعملوا لك اللي هي الدنسيتي للتارجت بوبيوليشن. بيهدف انه يعمل تقريبا من 1000 لارفي اللي هي بدها تكون من 2 to 3 overwintering larvae per trees. هلا الانديكيتورز اللي انت شو كيف تقدر تعمل اللي هي قديش انا بدي اعمل للميتنج ديستربشن تكنيك، قديش ممكن عن طريق السكاوتنج. انه انا بعتبر انه مثلا انا عندي اللارفي اللي موجوده على الشجره، اذا باجي بلاقي من 2 ل 3 overwintering larvae عن طريق الثمار او عن طريق وجود البيوبا. هلا رح نحكي عن اذر تكنيك اللي مره حكيناه اللي هو الراب باند بالبدايه، الفيزيكال المانجمنت. بنحط الكرتون هذا على الساق الاشجار بحيث انه هدول الباندز الحشرات اللي هي نازله اللارفي وهي نازله تعمل بيوبيشن داخل هدول. انا باجي بشهر 12 بشيلهم. طبعا انا قبل ما اشيلهم واحرقهم ممكن اطلع على هاي الشجره كم من بيوبا، فانا ممكن اتوقع للموسم اللي بعديه قديش ممكن يصير في عندي نمبر اوف بيوبا بير تري عشان اعرف قديش بدي اعمل لهم ديسبنسنج للميتنج ديستربشن تكنيك. ما احنا كانديكيتر كمؤشرات، انت عم تعملي كولكتنج داتا. انت الشجر عندك مفروض لما بدك تشتغلي انت ككوميرشال بده يكون في عندك هيستوري، كيف كل طالب بفوت على الجامعه بيكون له ريكورد. احنا الشجر نفس الشيء له ريكورد. هاي الشجره كلياته بيكون مرقم، هذا بالكوميرشال برودكشن شجر مرقم معروف الهيستوري تبعها. اول سنه صار عندها مايت، ثاني سنه صار عندها كودلينج موث. الكودلينج موث اللي موجوده عندها اول سنه كانت 300، بعدين صارت 200، بعدين صارت 100، بعدين صارت 50. هذا كلياته بتسجل بالريكورد عشان يشوف عندك كمؤشرات لا امتى اول ظهور لها مثلا طلع بهاي الفتره، اول مره اصابت مثلا الشجر هذا الصنف. في اصناف حساسه بيطلع اتراكتنت اكثر، في اصناف لا بيكون الفلاش تبعها مش ايزي لهم عشان يعملوا بنتريشن فبصير بقل. فانت بتصير تميز انه هذا tolerant resistant susceptible cultivar. كله هذا بالريكورد اللي انت بتسجلها. هلا traps should be put out in a pink stages bud development. امتى لازم احط الترابس؟ اول مرحله لازم احط فيها اللي هي التبرعم، لما يصير عندك البرعم الزهري للتفاح اللي هي لسه ما صار عندي تفاحه انا، ولكن انه صارت البراعم انتفاخ البراعم. بحط الترابس هدول لانه هي بدايه نشاط الكودلينج موث. فانا لما بعمل مثل هدول الماس برودكشن ديستربنس بخفف من اعداد الحشرات اللي بدها تنحط للجنريشن اللي بعديه. هلا طبعا every month، طبعا في مرات بتحط كل شهر، في مرات بتحط كل اسبوعين، بيعتمد قديش في عندك درجات الحراره، قديش في عندك انفستيشن. لما يكون في عندك انت شايف انت شلت البند ولقيت انه الكودلينج موث اللي موجوده اعدادها كبيره، فبحطش بس واحد فيرمون كل شهر، ممكن احط كل اسبوعين اغير الفيرمون ترابز، لان لما باجي عليها بلاقيها مليانه
فانا طب قديش بدها تتلحق تستوعب هاي التراب، فبغيرها. هلا كان هدول برضه طبعا ممكن في بعض الاحيان بعض الحشرات بالغلط بتيجي وتنزل في الترابس لانه ليكويد، في ممكن توقع لإله، ممكن السنس بعض السنتنس اللي هي الروائح ممكن ينجذبوا لإلها، فبالتالي برضه اللي هي بتميز انت. ممكن حتى انت الترابس اللي عندك تكون عباره عن اللواصق، مش ضروري الليكويد اللي شفتوها المثلث اللي بيكون فيها الديسبنسرز. هاي هم اشكال اللي هم الفيرمون ترابس. هذا قلنا عنه الديسبنسرز اللي هو الماده الباعثه اللي بتطلق منها اللي هي الفيرمونز، سواء كانت للسكس فيرمون او للماسن تراب. عاده الماسن تراب بيكون عباره عن ليكويد وباكت على اساس انه يجذبهم ويقتلهم. طبعا هون بحكي لك كيف بدك تميز. انت بتعرف انه الكودلينج موث جسمها رمادي، لون شوي الرمادي يعني بلمع، وفي نهاية الزاوية في على نهاية البط الأجنحة في منطقة باتش بيكون لونها يا إما بني أو رمادي غامق. بسألك سؤال، عادة لو حطينا أكثر من نوع تراب بنفس نفس المحصول سبيسيفيك، كل الفيرمونز ترابس سبيسيفيك. يعني السكس فيرمون للكودلينج موث بيختلف عن الاوداكسيفاس اوراني اللي هي الاورينتال فروت موث، بيختلف عن اللي هي لنقول على اوكي. انا لو بدي احكيك انا بدي اشتغلهم عادي، لو اشتغلت يعني اكثر من التراب، يعني اكثر من خلطه داخل المحصول. بزبطش خلطه، هذا جاهز انت ما بتقدر تخلطه، يعني مش انت اللي بتعمله، هذا بيجيك ريدي تو يوز مثل المبيدات الزراعيه، بتجيبها جاهزه، مجرد ما تحطها تفتحها ببلش السكس فورمونز او الديستربنس الفيرمونز اللي موجوده يشتغل شغله targeting this pest. بس في مرات بطريقه الغلط انه ممكن حشرات تيجي تلزق في التراب هذا، بس هي مش مجذوبه للفيرمونز لانه هذا سينثيتيك، بس عباره عن ماده استخلصوها من الكوميونيكيشن بين للكودلينج موث مع الكودلينج موث وصنعوا واحد زيه. هلا الطريقه الثانيه اللي هي monitoring the degree days models. عاده initial trap catches the early springs are attempted biofix اللي بنسميها هي البايوفكسز، اللي هي بداية اللي هي ظهور اليرقات اللي هي النيونانت اللي هي first generation. This information will be used to predict when eggs hatch and occur in the synchronized insecticide spray. أنا مجرد ما أحدد البايوفكس اللي هو الانديكيشن أو مؤشر ظهور الحشرة، بقدر أتوقع إنه إمتى بده ينحط بيض. هذا البيض ممكن يعطيني انديكيشن إمتى لازم أرش، إذا بدي أرش مبيدات، لانه انا ممكن اعمل تارجت للبيض والفيرست لارفا انستار قبل ما تفوت، لانه مجرد ما دخلت على التفاحه او حبه الثمار التفاح راح يكون صعب اني استخدم اي مبيد، لازم استخدم مبيد له تاثير او له اثر جهازي. In commercial IBM orchard, inclusiveness of insecticide to cover spray is recommended as long as pheromone trap catchage exceeded the average of 5 moths per trap per weeks. هلا بالكوميرشال اي بي ام اورشارد للتفاح اللي هم بيكونوا زارعينهم مثل فقاسات الدجاج بيكونوا كلاتهم جنب بعض، بقول لك وجود 5 موث بير تراب اللي هم انا مستخدمتهم اللي هم الفيرمون تراب. مش انا بستخدم الفيرمون تراب باول مرحله اللي هي التبرعم اللي هي البينك ستيج. هلا مجرد ما يكون في عندي 5 في الوان تراب بقدر انا اعمل insecticide spray، لانه بيعطيك انديكيشن انه هدول الخمسه كل وحده بدها تحط لي 200، فمعناته انا ممكن هدول ال 200 اذا استخدمت اوفيسايدل اللي هو مبيد بكافح البيوض، انا بالتالي انا بخفف من الاصابه. طيب هلا البايوفكسز is used for calling moth in the starting date from the first sustained flight of the male moth captured in the pheromone trap. هلا انا شفت لقطت بالفيرمون ترابس لقيت ذكور لقيت اناث، انا بقدر هذا اعتبره البايوفكس. احنا مش قلنا اول مرحله بصير بفقد فيهم كل اسبوعين، هلا هدول كل اسبوعين لقيت هذا، بعتبر انه هاي هي اول ظهور للكودلينج موث في الحقل. هلا بعدها الجنرالي this is a fifth moth has been captured in the trap. Few moths often emerge in very early spring ahead of the rest. Using the fifth moth
as a biofix petal respond when the majority of the codling moth began to emerge. This usually occurs after the petal falls. هلا مجرد ما أنا إذا حددت البايوفكسز لما ظهرت اللي هي at the pink stages، أنا بتوقع إنه هدول الحشرات رح تبدأ الظهور إمتى؟ لما بعد الانتفاخ شو بصير؟ بصير العقد، شو بصير؟ الأوراق الزهرات إيش بتوقع. هاي بعطيكي إنه هون صار في عندك ظهور emergence للظهور more male and females. Using the fifth moth of the biofix between representative when the majority of the codling moth began to emerge, it is usually occur after the petals fall. Codling moth trap need and examined daily under these non-exact biofix occurs, and after the biofix has been occurred, the degree can be calculated on a daily basis. هلا بعد ما حددت انه انا نفترض انه 21/3 ظهر عندي اول ظهور للميل، انا بس الاقي خامس ميل، معناته انا هلا عندي نفترض انه طلع عندي الخامس ب 29/3. 29/3 عندي ايش اللي هو بقدر ابدا الديجري دايز. شو هو الديجري دايز؟ هلا الديجري دايز is a measure of heating or cooling. هلا totalized degree days on the appropriate start date can be used in planting crops management pests. A weekly monthly degree figures can be used. كيف بدي احسب الديجري دايز؟ بعتمد اللي هو function of time with variance in the temperatures. فرق التمبريتشر اللي عادة احنا بتطلع، انت هلا لما بتطلع على درجات الحرارة شو بتشوف؟ في عندك بحكي لك درجة الحرارة العليا القصوى ودرجة الحرارة الدنيا. هدول طب ليش بيعطونا اياهم؟ بيعطوكوش اياهم هيك مش عشان انه بس بده يفرجيك قديش، هاي هي مؤشرات. هلا the function of the upper and the lower limit are vary من organism to other organisms and limit the appropriate climatic control. هلا هاي في كل حشرات في عندها اللي هي thermal heats، يعني الحشرة إذا درجة الحرارة نزلت عن عن درجة هاي الحشرة بتموت. وكل حشرة إلها درجة thermal tolerance نسميها درجة تحمل الحرارية معروفة، يا إما بتكون إلها حرارتين اللي هي القصوى والدنيا. طب شو بيهمني هذا الحكي؟ هلا الديجري دايز maximum temperature زائد المينيمم تمبريتشر على 2 شو بيطلع لك؟ الافريج تمبريتشر. هلا الافريج تمبريتشر فور ذيس داي لليوم، نفترض احنا اليوم ايش؟ اليوم 5 الشهر، على درجة الحرارة اليوم المفروض انها بدها تكون 23 والدنيا بدها تكون 15 على 2 بدها تطلع لك اللي هو الافريج تمبريتشر فور ذيس داي. بنقصها الديفلوبمنتال ثريشولد. شو هو الديفلوبمنتال ثريشولد؟ اللي هي lowest temperature that can tolerate by the pest، اللي هي عادة بتكون 7.5 7 و8 6. في حشرات بتتحمل ل5، بس في حشرات بتقول لك على 7 انا بموت، فبالتالي هي بتعتبر اللي هي الثيرمال هيتينج بوينت اللي هي بتموت بعديها الحشرات. كل واحدة إلها لحال. الديفلوبمنتال ثريشولد هي أقل درجة حرارة بتتحملها الحشرات أو أعلى درجة حرارة بتتحملها. يعني إحنا بالشتاء، بس في مثلا بالصيف بصير في عندهم استيفيشن. ليش؟ لأنه درجة الحرارة بتوصل إيش؟ 30. في حشرات بتقول لك أنا على 33 بموت، فبالتالي 33 هي تعتبر الثيرمال اللي هي الهايست. إحنا هنا لأنه إحنا لسه بالربيع اللي هي اللوست. فهلا أنت بصير عندك الأفريج تمبريتشر للداي ناقص، دائما تعتبر هذا كونستانت، ماشي؟ بتصير بتطلع هدول الديجري دايز وتصير تجمعهم بحيث انه يصير عندك توتال نمبر. نفترض هدول صار اول يوم كانت الافريج مثلا قول 17 والثيرمال لها 10. قديش؟ 17 ناقص 7 10 بدها تصير 7 لاول يوم، و7.5 لثاني يوم، و8 لثاني يوم، وهكذا بصير هدول اكيوميليتد. لكل حشره انت هون حكيتي 10 للتفاح مثلا، للكودلينج موث موث طبعا على فرض ماشي يمكن تكون اقل، بدها تكون اقل او بدها تكون ازيد. هلا بنصير بنجمعهم كلياتهم بشكل تراكم، كلياتهم اكيوميليتيف، بنجمعهم كلياتهم بنشوف قديش. لما توصل مثلا 210 بعتبر انه هلا هاي اللي هي الديجري دايز اللي هو انا بتوقع انه رح يطلع عندي الجنريشن اللي بعديه، لانه الجنريشن الاول اللي هو طالع من الاوفر وينترينج اوريدي ما بعرفش امتى طلع او امتى، يعني امتى تكون، لانه هو من الموسم اللي سبق. انا بهمني امتى بده يطلع عندي النكست جنريشن.
فانا بحدد انه لما اوصل درجات الحراره، وطبعا درجات الحراره معروفه، يعني انت بتقدر تفوت على النت تشوف درجات الحراره من هون لاسبوعين 3 قدام، فبيكون عندك الريكورد لانه معروف درجه الحراره العليا القصوى والعلوى القصوى هاي بتطلع لك يلا 15، فانت بتقدر تعمل بريدكشن. فمجرد ما تحدد انه انا والله لو افترض انه وصلت هون، اتوقع اني حطيت لكم اكزامبل، لا حاطط انه نفس افترض انه هي درجه الحراره ديجري دايز 210. طب انا اول هاي بشهر 3 صار عندي من شهر 3 لشهر 4 مفروض انه بدها توصل ل 210. شو لازم اعمل بشهر 4؟ لازم اكون مجهز ايش البرامج اللي انسكتيسايد، بدي اعمل ترابس، بدي اعمل ترابينج، بدي اعمل كل الكنترولز الميثود الميجرمنت. انا عملت برودكشن فبعمل بلان بقدر بناء عليه احدد طريقه المكافحه. الكودينج موث الاكيوميليشن كم رجع كم لها تقريبا؟ 210. 210. هلا طبعا هدول طبعا هاي تحددت بالمانيا، ممكن ممكن تختلف، مش ثابت حسب الظروف الجويه، تعتمد. هذا كل حشره لازم تعملي لها انت ديجري دايز او ثيرمال ثريشولد معين، لانه في مرات الحشرات بتختلف نتيجه الطبيعه. يعني انا بتوقع الثيرمال ثريشولد عندنا احنا بفلسطين، بالمانيا كانت عندهم كانت بتذكر الثيرمال ثريشولد كانت 7، احنا يمكن يكون عندنا 10، يعني تحت ال10 تموت. بالمانيا لا، بتقول لك لل7 بتحمل، نفس الصنف نفس السبيسيز، ولكن الظروف اللي متعود عليها هو على حرارات منخفضه، لانه درجات الحراره العاديه هي بشهر بتكون 7 ومنخفضه. طيب هلا هون عاده شو بترتب عليه؟ هلا بقول لك الكودلينج trap catches records are maintained throughout the summer to monitor additional generation. The initial prefix only necessary to examine the trap twice as week, and the threshold of 5 moths per trap per week can be used also to determine the scientific level of the moth. عادة على أساس إنه يعطيك indication when to apply insecticide or control methods. هلا الطريقه الثانيه اللي هي الترانك باندنج اللي حكيت لكم عنها، انك بتلف الترانك بالكرتون اللي بيكون فيه طبقات الزجزاج هدول، لانه بصير في عندك هدول الباندز، بصير في عندك الفورث لارفا انستار او الفيفث لارفا انستار بتبدا تعمل عمليه البيوبيشن داخل. سانيتيشن نظافه، انا بنهايه الموسم بس اخلص بقلم، ببدايه شهر 3 برضه بقلم الاشجار اللي بقلمها والفروع اللي بقلمها بمسكها وبحرقها، الفروتس اللي بتوقع على الارض بلمها وبحرقها، فبالتالي النظافه العامه بتقلل من حدوث اي انفستيشن في الاذر سيزون. يعطيكم العافيه.